شاء الله مباراة زينة لنا ومتحضرين لها. الشباب صار لهم اسبوع هنا متمرنين، وهاي والبارحة انا وياسر، واليوم جاسن وصل، واليوم ان شاء الله علي عدنان وبرغام وعلي فايز يوصلون. متحضرين ان شاء الله اللعبة. اول تمرين لنا اليوم احنا، بس الشباب متمرنين هنا صار لهم اسبوع. وضعك؟ اني وضعي زين، يعني الحمد لله زينين كلنا. الحمد لله. شكرا جزيلا. شكرا. عيد بس منه. ما يدفعوا، يعني مو احسن منا. ان شاء الله لاعبينا احسن. زين، الجو، المناخ تبع استراليا؟ تأقلمنا على الجو، يعني صار لنا الاسبوع، يعني ان شاء الله يعني استفدنا من الجو الاسبوع، معسكر دخلنا، وان شاء الله نحقق. ان شاء الله موفق، كل موفق، ممنون. ومن مجرى اللاعبين، ان شاء الله يا رب نكون عند حسن ظن الجمهور ونتكادر الفريق ان شاء الله. حبيبي، شكرا لله. لا بس. ها. يلا، السؤال الثاني، يلا تفضل. رايك انت، وضعك وضع الفريق؟ تعرف احنا الحراس، الحمد لله وضعي ان شاء الله جاهز وعلى تم الاستعداد ان شاء الله لهذه المباراة ان شاء الله. شكرا جزيلا، شكرا لله. دخلوا. وياكم ياسر قاسم. ياسر، شنو رايك بالدولمه؟ لازم اروح اتمرن حبيبي. تحب الدولمه ولا لا؟ احب التمرين اول شيء. موفق يا ربي.